قال لك اسيدي الا بغيتي تسول على بنت الناس سير سول مول الحانوت ديال حومتهم. داكشي اللي درت، مشيت انا نيشان لمول الحانوت ديال حومتهم. السلام السلام. قال لي بنت الحاج، قلت ليه اه. قال لي الله يعمر لهم الدار. فرحت. قال لي عوض نتسال باها واحد البركة. قلت ليه شحال؟ حتى حنا بغينا نديروا فيها نساب مثاليين وقدامنا يكونوا قدام الربح. قال لي 120. قلت ليه ويلي 120 درهم كي جات؟ يلاه جبت 100 درهم بغيت نزيدو 400 ريال. قال لي لا، قال لي 120 الف ريال. 120 الف ريال، ولا طلعت عنده هو غيقول لي غتعطيني في بنتي 100 الف ريال ديال الصداق ولا مليون، نوليو حنا في مليون ونص. قال لي اشنو باينة فيك انت ولد الخير، باينة غادي نحيدو هاد الكريدي ونساوه. قلت ليه غادي تنساو وجيت لعندك. على محمد الا عطيتك انت 120 غير ناخذ بنتك انت نيت. تعرفت على وحده اخرى قالت لي شوف ولد الناس غنجيك انا من الاخر. قلت لها شنو؟ قالت لي غتجي لدارنا نيشان وغنضربوا لك حل في البيض. عجبني ال plan، عوا بغيت ندريب ليها شوية. قلت لها ويلي على الكحل والبيض وتنتي قديمة، اش من كحل وبيض، راه الدنيا راه زيانت ولاو فيها الالوان. قالت لي على ودات الالوان علاش بغيت نزرب عليك تجي لدارنا. قنعتني، مشينا نخطبوها سيدي، كلشي هو هذاك، كلشي فرحان، الماكلة والشراب. مع درت بحال هكا في واحد القنيته لقيت واحد جده بقات فيه غير 20%، لا صوت لا صوره، تيدير هكا تيسلموا عليه. ها الحاج، ها الحاج، عرفتيه؟ ها هو جا غيدي فوزيه، غيدي فوزيه. يا تيدير ليا مسكين. بقيت كنفيزي وعبرت ليه ولا طال الله العمر لا كتاب ما غيفوتش واحد جوج سيمانات. قلت لهم شوف من هنا لواحد الشهر عاد نديرو شي. هذا راه يجيبني حتى السبت نهار العرس ويموت نهار الجمعة. داز داك الشهير، درنا شي فشي، دار كلشي مزيان، نهار العرس كلشي ناشط كلشي هو هذاك. وهي تشوف فيا نسيبتي اللي هي امها، قالت لي تعالى وليدي نعنقك. عنقاتني مسكينه وجات لي حدا ودني قالت لي واخيرا وليدي غتهنيوني من صداعكم وديك الهضرة ديال الليل حتى الجوج. وانا تنهت وعينيا غرغرو، كنت كنعس مع 10 ديال الليل.